شو قصة نشيد سلام يا مهدي؟ وهل في اختلاف بين مهدي ومهدي آخر مثل ما يتردد على بعض الألسن؟ وليش موضوع المثلية عم ينطرح وتتم محاولات تطبيعه؟ ووين يكمن الغزو الثقافي الحقيقي؟ برحب فيكم بهالحلقة الجديدة من سلسلة مأدبة الرب. سلام يا مهدي هو نشيد خلال الشهرين الماضيين أنشدوه ملايين من الأطفال تقريبا من شرق الأرض إلى غربها. أنشدوه بعدة لغات من إندونيسيا لباكستان لأفغانستان لإيران بالنسبة لآسيا وشرق آسيا، إلى نيجيريا وتنزانيا بإفريقيا، إلى بعض دول الخليج والعراق وسوريا، وأخيرا بلبنان بالنسبة للبلدان العربية. النشيد بلطافته وعفويته لاقى استلطاف الناس وتفاعلهم الإيجابي، على الرغم من بعض الأصوات اللي بيناسبها تطرح فكرة تقسيم الإمام المهدي إلى مهديين. هذا الشيء اللي إن شاء الله رح نخصص له حلقة لحالة، على الرغم من أنه تطرقنا له سريعا أكثر من مرة، ولكن لما تم تقديم هذا النشيد بلبنان صار في ناس بدها تعتبره احتلال ثقافي، وفي ناس بدها تعتبره تشويه لصورة لبنان. صار الموضوع بالنسبة لهي الأصوات النشاز إنه الفكرة المهدوية بحد ذاتها تعد مشكلة من ناحية ثقافية. هدول الأصوات هن نفسهم لما من كم يوم طلعت مظاهرات مطالبة بالإظهار العلني للمثلية الجنسية بلبنان، إما إنه ما سمعنا لهم أصوات لهدول أصوات النشاز، إما إنه ما سمعنا لهم حس وما سمعناهم عم يعتبروا إنه هاد غزو ثقافي وتشويه واحتلال اجتماعي من هالكلام، خلافا للي يعني صاروا يرددوه بخصوص النشيد. وأما الأحلى من هيك إنه سمعنا بعضهم عم يرحب ويشجع ويدعو إلى هذا النوع من ما بعرف إذا فينا نسميه ثقافي أصلا. طبعا هي الأصوات مثل وسائل الإعلام العربية تعتبر هي الغزو الثقافي الحقيقي للبنان، اللي عم يدعو لبنان اللي كل عمره منارة لكل الديانات والمذاهب، عم يدعوه إلى الانغلاق وإلى الانعزالية إضافة إلى الانحلال. هذا الهجوم الثقافي مو الوحيد اللي عم نتعرض له واللي عم تتعرض له مجتمعاتنا، ولا هذا شيء جديد علينا. مجتمعاتنا عم تتعرض لمختلف أنواع الهجوم الثقافي، وهالشيء عم يتم بتخطيط ماسوني بامتياز. الغرض منه خلق جميع أنواع الشروخ الممكنة بالمجتمع، والمجتمعات بطبيعتها بيكون عندها اختلافات، هذا مو غلط، ولكن في أصوات عم تتعمد إحداث شروخ بالمجتمع من خلال أفكار إلها شطحات عم تاخد أفراد المجتمع باتجاهها شوي شوي. مثل شو؟ مثل أنه شرائح رجعية ومتخلفة تدعو مثلا إلى تزويج الفتيات القاصرات، وتتقبل فكرة الاعتداء على المرأة بأي حجة وأي ذريعة. وطبعا اللي شفناه من حالات القتل اللي تكررت بالآونة الأخيرة بعدة بلدان، هذا نتاج ثقافة خاطئة ومفاهيم خاطئة، وفكر بيصور المرأة على أنها مثل الممتلكات اللي ما لها أي حق تقرر مصيرها. يحق لأي رجل أنه يفرض عليها الارتباط، يحق لأي رجل أنه يعتدي عليها إذا رفضته، أو إذا كان لباسها مثير ومفتن، أو إذا كان لمجرد كونها مرأة عم تتنفس عشوائي. ما هي نوع من الأنواع الشرائح اللي عم نحكي عنها. في شرائح مثلا بتدعو بالاتجاه الآخر يعني إلى حرية التعري، إلى المثلية والفخر بالمثلية ما شاء الله، وحرية كل أنواع الانحلال، ورفض أقل صورة دينية أو قيم إيمانية.
في شرائح متدينة منغلقة طائفية إلغائية ذات تحريض وتحريض مقابل. طبعا في قنوات يعني ما شاء الله مسخرة ليل نهار لهالموضوع. عانت بلادنا الأمرين جراء ما نتج عن هالشي من تطرف وتكفير وإرهاب وبلاوي سوداء، وبين شرائح تدعو إلى الإلحاد والتشكيك التاريخي بالكتب السماوية وبالأنبياء، تشكيك ركيك يعني غير مبني أساسا على أدنى مقومات البحوث العلمية. أنا بفهم هالشي انطرح ببحوث علمية يعني حقيقية وأكاديمية، هذا الشيء طبعا مقبول. هذا النوع من الطروحات اللي بلشت فيه الماسونية فعليا بأوروبا بالقرن الثالث عشر عن طريق كتابها وفلاسفتها وشعراء. هذا الشيء حكينا طبعا عنه بحلقة الماسونية والدجال، ومنلاقي اليوم أشياء مشابهة بالإعلام. مثلا منلاقي مقابلات تلفزيونية بينسأل فيها ممثلين والله شو رأيك بالله، ومين الله بالنسبة لإلك، يعني وكأنه اللي عم ينسأل يعني ما شاء الله شي عالم بعلم اللاهوت متخصص يعني الله العظيم، يعني شيء مسخرة. كل هالبلاوي مالن شايفينها، بس نشيد سلام يا مهدي بنظر غزو ثقافي. لكن لما يطلع النداء السماوي شو رح يكون ردة فعله؟ يعني سواء بالمعنى الفعلي للنداء السماوي أو بالمعنى التأويلي، لما يطلع النداء السماوي شو رح يعملوا؟ حتى ذلك الحين وبعد ذلك الحين وفي كل حين وحين من قلب القلب بنقول سلام يا مهدي. مثل ما قلنا إن شاء الله الحلقة الجاية رح نخصصها لموضوع هل هو مهدي أم مهديين، ورح نتعمق أكثر بأدلة هاي النقطة من الناحية الحديثية. ترون